السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نشوفوا البارتي جوج من لي زيفي دو كوميرس. نديرو واحد الرابيل دغيا على لا ليتر دو شونج. قلنا لا ليتر دو شونج كيكون فيها لو تيرور وكاين لو تيري. قلنا انا لو تيرور هو الفورنيسور وهو اللي كيكتب لا ليتر دو شونج، كيعطيها لواحد من لي كليون ديالو، يعني واحد كيتساليه الفلوس. يعني لو تيري كيعطي لا ليتر دو شونج لواحد كيتساليه الفلوس، كيقول ليه خلص هاد السيت فواحد لا دات دي شيونس. يعني ان لو تيرور كيعطي واحد لوردر دو بيمون. لمن كيعطي لوردر دو بيمون؟ كيعطيه لو تيري ديالو. هذاك لو تيري هو واحد من لي كليون ديالو، واحد الكليان ديالو. وعلاش الا قلت كليان ديالو يعني ان لو تيرور كيتسال الفلوس لو تيري. دابا قلنا ان لو تيرور كيعطي لوردر دو بيمون، ان لو تيرور كيعطي لوردر دو بيمون لو تيري باش يخلص، لو بينيفيسيير او بروفي دون بينيفيسيير. باش يخلص واحد لو بينيفيسيير. هاد البينيفيسيير واحد من لي فورنيسور ديال لو تيري. البينيفيسيير هو واحد من لي فورنيسور ديال لو تيري، يعني ان لو تيرور عفوا لو بينيفيسيير هو واحد لي فورنيسور من لي فورنيسور ديال لو تيرور. يعني ان لو بينيفيسيير كيتسال الفلوس لو تيرور. يعني داير هاد القضيه، هذا كيتسال الفلوس لهذا، وهذا كيتسال الفلوس لهذا، وهذا يخلص هذا. مثلا واحد المثال بسيط باش تفهم مزيان. دابا لو تيرور هو انت، لو تيرور هو انت. لو تيري هو واحد صاحبك كتسليه الفلوس، واحد من صحابك كتسليه الفلوس. البينيفيسيير هو واحد من صحابك هو اللي كيسالك الفلوس، واحد من صحابك كيسالك الفلوس. دابا انت لو تيري، لو تيري انت هو لو تيرور. لو تيري هو هذاك صاحبك، هذاك صاحبك اللي كتسالو الفلوس. والبينيفيسيير هو هذاك صاحبك اللي كيتسالك انت الفلوس. كتقول هذاك صاحبك خلص هذاك الاخر. هذيك هي اللي تخرج الشونج. كتقول ليه صاحبك خلص هذاك الاخر في واحد لا دات دي شونس، يعني في واحد لا دات ديال لي شونس. غير اللي كتميز اللي كيميز هذاك الشونج ان البينيفيسيير ممكن يكون هو لو تيغور براسك. بحال يمكن تقول ليه خلص الاخر، ولا خلصني في لي شيونس، في هذيك لا دات دي شيونس يخلصك، يخلص لو تيغور براسو. نمشيو نشوفو البي اوتر. ان البي اوتر هو كي كونفير غير دو بارتي ماشي 3 بارتي، كي كونفير غير دو بارتي اللي هو لو سوسكريبتور والبينيفيسيير. هنا لو سوسكريبتور هو اللي كيكتب لا ليتر دو شونج. لو سوسكريبتور هو الكليون، هو اللي كيكتب لا ليتر دو شونج وكيعطيها لواحد الفورنيسور ديالو، كيقول له راه غنخلصك في واحد لي شونج، غنخلصك في واحد لي شونج. نمشيو دابا نشوفو لي زوبيراسيون سور لي زيفي دو كوميرس. شنو هما لي زوبيراسيون اللي كيداروا على لي في دو كوميرس؟ الاولى هي لا كرياسيون لي زوفي دو كوميرس. يعني ملي كيدار لو في دو كوميرس، ملي كيتكتبوا، ملي كيدير لهم الكرياسيون، كندير واحد لو تريتمون كونطابل سبيسيال. الثانيه هي لوندوسمون لي زيفي دو كوميرس. شنو هي لوندوسمون؟ لوندوسمون ملي كتعطي واحد لو في، ملي كتشد واحد لو في دو كوميرس، كتشد واحد لو في دو كوميرس، ما كتسناش حتى ليشيونس. قبل ليشيونس هذاك لي في دو كوميرس كاين واحد السيد اخر كيتسالي، كتعطي ليه هذاك لي في دو كوميرس، كتعطي ليه هذاك لي في دو كوميرس ويقول ليه هو في ليشيونس مشي شد الفلوس. كتعطيها لي في دو كوميرس كيتسمى لوندوسمون. كاين حتى في لو شيك، ملي كتشد لو شيك وكيتسالك شي واحد اخر كتعطي لو شيك، كتسمى الطريقه، كتسمى لوندوسمون. وكاين ليسكونت. ليسكونت انك كتمشي لا بنك وكتاخد الفلوس ديالك قبل ليشيونس. يعني كتمشي للبنكه وكتاخد الفلوس ديالك قبل ما يوصل ليشيونس، ولكن كتخلص عليهم دي زانتيري حيت خديتي الفلوس قبل ليشيونس. لونكيسمون. لونكيسمون هي ملي كتسنى حتى يوصل ليشيونس، كتسنى حتى يوصل ليشيونس وكتمشي لابنك وكتجبد الفلوس ديالك. نهار ليشيونس كتمشي لابنك وكتجبد الفلوس ديالك. لوبيراسيون الخامسه هي لانسيدون دو بايمون دي زيفي دو كوميرس. لانسيدون دو بايمون هي نهار ليشيونس كتمشي لابنك غير تجيب الفلوس ديالك، ولكن ملي كيرجع لك ايفي ان بي، يعني ما كتخلص من هذاك ليفي. ملي كيكون هذا المشكل انك ما كتخلصش من واحد ليفي، شنو هو لو تريتمون كونطابل اللي كيدار؟ نبداو اليوم بلا كرياسيون دي زيفي دو كوميرس. يعني فاش يلاه درنا لا كرياسيون دي زيفي دو كوميرس، شنو هو لو تريتمون كونطابل اللي كنديرو في لا كونطابيليتي ديال لانتربريز؟ لا كرياسيون دو ليفي دو كوميرس، l'acceptation de trade ou la souscription de billets à ordre. علاش درنا هنا l'acceptation؟ علاش درنا l'acceptation de la traite؟ la traite هي la lettre de change.
درنا ليها لاكسبتاسيون، والاخرى لا سوسكريبسيون دو بيي دوردر. يعني لا سوسكريبسيون ماشي هي لا سوسكريبتور، يعني لا سوسكريبسيون يعني لا كرياسيون. لا سوسكريبسيون دو بيي دوردر هي درنا لها غير فاش تكتب، كيتسمى راه درنا ليها لا كرياسيون. هنا لا كرياسيون ديال لي دو شونج ماشي هي لا سوسكريبسيون، ماشي فاش كيتكتب، فاش تكون لاكسبتاسيون ديال لو تيري. حيت ملي كتقول لو تيري خلص الاخر، يمكن يقول لك واخا، يمكن يقول لك لا. باش كيقول لك واخا هي واحد لا سيناتور اللي كيحطها لو تيري في لي ليتر دو شونج. الا عطاك لاكسبتاسيون يعني قبل قال لك انا في نهار لي شونس غادي نتحمل انني نخلص البينيفيسيير، تماك يلاه كتكون لا كرياسيون. فهمتوا دابا اش بغيت نقول لكم؟ يعني ان لا كرياسيون ديال لي ليتر دو شونج متى كنعتبروا ان لي ليتر دو شونج درت ليه لا كرياسيون هو نهار لاكسبتاسيون، ماشي نهار لا سوسكريبسيون. ولا سوسكريبسيون انا ماشي لا سوسكريبتور، لا سوسكريبسيون يعني نهار كتكتب. بالنسبه للبيي اورد ما فيهش هاد لاسيون دو لاكسبتاسيون، حيت كاين فيه دو بارتي، والكليون هو اللي كيكتبو، كيعطي الفورنيسور كيقول له انا خلصك في ليشيونس. يعني نهار كتكتب لو بيي اورد كيتسمى لا كرياسيون ديالو. بالنسبه لليتر دو شونج نهار كتكون لاكسبتاسيون ديالو كتسمى لا كرياسيون ديالو. دون ليو ا écriture comptable، يعني كاين دي écritures comptables suivantes. بالنسبه عند الكليان اون كريديت لو كونت 44 15 اللي هو فورنيسور يفي ابيي. يعني الكليان كاين واحد لي في خاصو يخلصو، واحد لي في خاصو يخلص هذاك لي في. داكشي علاش كيسجل في لا كونطابيليتي ديالو في الكريدي فورنيسور يفي ابيي. بالنسبه الديبي كيدير فيها فورنيسور، حيت فورنيسور كيكون عنده في الكريدي باش يسولدي لو كونط باش يمشي كنحطوه في الديبي. بالنسبه للفورنيسور اشنو كيدير في الكونطابيليتي ديالو؟ كيديبيتي لو كونط ديال 34 25 اللي هو كلي ايفي ا ريسوفوار، يعني عنده واحد لي في غادي يدخلوا منه الفلوس. يعني ايفي ا ريسوفوار يعني يدخل الفلوس، هو فورنيسور اكيد غيدخل الفلوس اللي كيدير لا فوند. وكان كريديتيو لو كونط 34 21 اللي هو كليون باش نسولديو هذاك الكونط اللي كان في الديبي، وكنحطوه دابا في الكريدي كليون باش يتسولدا. باش تفهموا اكثر غادي نديروا واحد ليكزيرسيس باش تفهموا الطريقه باش كيخدم هاد باش كنخدموا هاد لي زيفي دو كوميرس نهار لا كرياسيون. راه ساهله، غتبقاو تركز معايا وغتشوف كيفاش غادي نخدموا ان شاء الله ليكزيرسيس. من بعد نخليكم واحد ليكزيرسيس تخدموا. دابا نديروا ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي غنخدموا عليه. عندنا هاد ليكزيرسيس نهار 23 واحد لانتربريز كمال envoyé à son client Samir la facture suivante. يعني عندنا كمال اللي هو فورنيسور صافط للكليان ديالو سمير هاد لا فاكتور، حيت كمال باع لسمير دي مارشانديز. هاد لا فاكتور فيها واحد لي كونتيتي ديال 500 وباعها لواحد لي بري اونيتير ديال 20. عندنا كاينه فيها هاد لا مارشانديز وفيها كذلك واحد لا غوميز، يعني ان كمال عطى لسمير واحد لا غوميز ديال 10%، وهاد لا مارشانديز كتحسب عليها واحد لي تيفيان ديال 20%. نهار 25 واحد كمال تيغي سور سمير لا ليتر دو شونج نيميرو 45 ولا دات ديشيونس ديالها هي نهار 23 و 31 3. يعني كمال اللي هو لو فورنيسور، حيت قلنا ان لا ليتر دو شونج شكون اللي كيكتب لا ليتر دو شونج؟ لا ليتر دو شونج كيكتبها لو فورنيسور. يعني كمال اللي هو فورنيسور كيكتب وكيعطي لسمير واحد لا ليتر دو شونج لي شيونس ديالها نهار 31. نهار 27 سمير اكسبتا هذيك لا ليتر دو شونج، يعني قبل قال لي انا هو قبل انه يخلص واحد البينيفيسيا فهاد لي شيونس، سوا يخلص نيت كمال حيت يمكن لو بينيفيسيار يكون هو لو تيغور، ولا يخلص واحد لو بينيفيسيار اخر. دابا قلنا ان نهار لا كرياسيون ولا لا دات دا كرياسيون ديال لي في دو كوميرس امتى كتحسب؟ قلنا بالنسبه لا ليتر دو شونج كتحسب نهار لاكسبتاسيون. نهار كتعطى لاكسبتاسيون على لي في على لا ليتر دو شونج، هذيك هي لا دات ديال لا كرياسيون ديال لا ليتر دو شونج. بالنسبه للبيو ا اوردر امتى كنحسبوا؟ نهار ديال لا كرياسيون ديال البيو ا اوردر هو نهار لو سوسكريبسيون ديالو، يعني نهار تكتب، نهار غير تكتب لو بيو ا اوردر هذيك هي لا دات ديال
لا كرياسيون بالنسبه لليتر دو شونج لا، يمكن كنعتبروا لا دات ديال لا كرياسيون هي نهار ديال لاكسبتاسيون، هو نهار يقبلوا لو تيري. لو ترافاي افير اللي غنديرو حنا هو باسي ليكريتور او جورنال ديال كمال وسمير. قبل غادي نديرو لا فاكتوراسيون، نديرو هاد الفاكتور نعمروها. قريتو سميتو فاكتوراسيون في اس ام. كلكم كتعرفوا ديروا لا فاكتوراسيون. عندنا لا مارشانديز لو كونتيتي والبري اونيتير، يعني كنديرو البري اونيتير فوا لا كونتيتي باش يعطينا لو مونطون بروت. عندنا واحد لا غوميز ديال 10% اللي هي واحد لا ريداكسيون كوميرسيال، يعني كنضربو المونطون بروت في 10% كتعطينا 1000. من بعد نيت كوميرسيال هو المونطون بروت كنقصو ليه لا غوميز كتعطينا 9000. من بعد كنحسبو على 9000 واحد لا تي في ديال 20%، يعني 9000 فوا 20% غتعطينا 1800. ومن بعد كان التي في هي واحد لا ماجوراسيون، يعني غنديرو 9000 زائد 1800 غتعطيني نيت ابير اللي هي 10800 درهم. غنمشيو دابا نديرو لونغيسترومون كونطابل شي كمال اللي هو لو فورنيسور، يعني نبداو عند لو فورنيسور. نبداو النهار الاول، يعني نهار حيت عندنا في التمرين نهار 23 كاين لو فوند كمال باع عفوا. ونهار 25 كتب واحد ليتر دو شونج عطاها لسمير. ونهار 27 سمير دار لاكسبتاسيون ديال لا ليتر دو شونج. نشوفو كل نهار شنو هما ليكريتور كونطابل اللي خاصهم يدوزو في لا كونطابيليتي ديال لونتربريز. نهار 23 قلنا كاين فيه لو فوند. كلكم كتعرفوا ديروا لو كونطابيليزاسيون ديال لي فوند و لي زاشا، هو ما باينين بالنسبه لكم. نديرو في الديبي الكونت ديال 34 21 اللي هو كليون، وغنحطو المونطو ديالو. وغنديرو في الكريدي الكونت ديال فوند دو مارشانديز. انا غنحطو بالنسبه للكليون غنحطو المونطو ابيا، يعني غادي نحطو المونطو اون تي تي سي اللي خاص الكليان يخلصو. هنا لا مارشانديز غنحطو فيه المونطو ديال نيت كوميرسيال. نيت كوميرسيال هو المونطو اللي غادي يبقى في لانتربريز. بالنسبه لا تيفيا اللي هي واحد لا تيفيا فاكتوري اللي غتشدها لانتربريز، ولكن في الاخر غتعطيها ليطا. يعني انا هذه هي الكونطابيليزاسيون ديال لو فوند اللي كلكم كتعرفوها. كنتمنى ان ما كاينش شي مشكل بالنسبه لشي واحد فيكم بالنسبه لهاد لا كونطابيليزاسيون ديال لي زاشا و لي فوند، يعني لي كونطابيليزاسيون ديال لي زاشا و لي فوند اللي شفتوهم في لا كونطابيليتي جينيرال خاصكم تضبطوهم. وكنديرو ديما لو بيلي. لو بيلي كنحطو فيه هذيك لا بياس جوستيفيكاتيف ديال باش درنا لا كونطابيليزاسيون. حيت كتعرفوا ان في لا كونطابيليتي جينيرال باش ندير لا كونطابيليزاسيون ديال واحد لوبيراسيون ضروري من واحد لا بياس جوستيفيكاتيف، يعني واحد لا بياس اللي كتبرهن ان هذيك لوبيراسيون دازت في لونتربريز. يعني نحطو هنا فاكتور نيميرو 223. غنمشيو نهار 25. هنا نهار 25 اشنو دار كمال كتب واحد لا ليتر دو شونج باش يعطيها لسمير. يعني واش هذاك النهار كيتحسب نهار لا كرياسيون؟ ان نهار لا كرياسيون هو نهار لاكسبتاسيون. هذاك النهار فاش يلاه تكسبات ما كايناش لاكسبتاسيون ما غاديش نديرو اي اكريتور كونطابل، يعني اوكان اكريتور كونطابل. ملي كنديرو لي اكريتور كونطابل فاش كتكون عندنا لاكسبتاسيون اللي هو نهار 27 واحد، يعني نهار لاكسبتاسيون غادي نديرو ليكريتور سويفونت. غنديرو في التي في الكونت ديال 34 25 اللي هو كليون اي في ا ريسوفوار، يعني واحد لي في ا ريسوفوار، يعني ان لونتربريز كامل باقي غادي تدخل هذاك هذاك لي في ماشي شارج عليها انما واحد البرودوي. وكيكون في لا كلاس 3 كيكونوا هاد لي زيفي في لا كلاس 3. كاين عندنا كليون اي في ا ريسوفوار، وكنديرو في الكريدي كليون. علاش كنديرو هنا كليون؟ الا شتي هاد كليون عندنا هنا في الدي بي وعندنا هنا في الكريدي. دابا الا درت واحد الكونت شيماتيك ديال هذا غندير كونت شيماتيك غيكون عندنا هذا المونطون في الدي بي وكيكون عندنا هذا المونطون في الكريدي. يعني انا الكونت ديال كليون سولدينا الكونت ديال كليون، داكشي علاش كنحطوه هنا في الكريدي باش يتسولدا. وكيبقى في لانتربريز بحال الا خلصات هاد لوبيراسيون واحد بحال الا غتخلص من هاد لوبيراسيون ديال لو فوند بواحد لي في دو كوميرس اللي هو كليون في ا ريسوفوار. ملي شفنا ليكريتور كونطابل عند لو فورنيسور اللي هو كمال نشوفوا ليكريتور كونطابل
عند الكليون اللي هو سمير، يعني لونغوجسترومون كونطابل شي لونتربريز سمير. كيما درنا بالنسبه للفورنيسور غنديروه بالنسبه للكليون. انا نخدمو النهار الاول اللي هو نهار لاشا. بالنسبه للفورنيسور راه كيدير لو فونت، ولكن الكليون كيدير لاشا ديال لا مارشانديز. غنديرو دابا لا كونطابيليزاسيون ديال لاشا. لا كونطابيليزاسيون ديال لاشا يعني كنديرو ديما في الدي بي هذاك لاشا ديالنا، وكنديرو معاه لا تي في ريكوبيرابل. يعني غنحطو الكونت ديال 61 11 اللي هو الكونت ديال لي شارج اشا دو مارشانديز بلا مونطو ديالو اللي هو 9000. كما قلت لكم انا 9000 هي واحد المونطو لا تحملو لانتربريز وغتحملو ديما. بالنسبه لا تي في واحد المونطو لا تحملو، ولكن غدير لا ريكوبيراسيون ديال لا تي في عند ليطا. يعني غنديرو في الكونت ديال ايطا تي في ريكوبيرابل غنديرو فيه 1800 درهم. وغنديرو هنا فورنيسور حيت باقي ما خلصهم، حيت اكريدي يعني فورنيسور. هنا درنا لا كونطابيليزاسيون ديال لاشا. غندوزو نهار 25. ديما كنحطو لو بيلي نهار 25. قلنا نهار 25 هو نهار فاش كتب كمال لا ليتر دو شونج، ولكن باقي ما كاينش لاكسبتاسيون. يعني ديما ما كتكونش لاكسبتاسيون كنديرو وكان اكريتور، ما كيكونش ليكريتور كونطابل في لا كونطابيليتي ديال لا سوسيتي. نهار 27 اللي هو نهار لاكسبتاسيون عاد كتكون عندنا ليكريتور ديال لي في دو كوميرس. غادي نديرو في التي بي 44 11 اللي هو فورنيسور باش نسولدي الفورنيسور اللي كاين عندنا هنا في الكريدي. حيت عندنا هنا فورنيسور في الكريدي كنحطوه في الدي بي باش يتسولدا، ونعتبرو ان هاد لوبيراسيون ديال لاشا غتخلص بواحد لي في واحد فورنيسور في ابي. يعني غنخلصو هاد لوبيراسيون ديال لاشا بواحد لي في دو كوميرس. انا غنكونو سالينا هاد ليكزرسيس. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غنديرو فيه لابارتي 3. وغادي نخلي لكم هاد ليكزرسيس باش تخدموا عليه، واحد ليكزرسيس دابليكاسيون اخر. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نديرو لا كوريكسيون. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، ديروا جيم الفيديو وبارطاجيو مع اصحابكم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. بون كوراج ونقلو ليكزرسيس وخدموا عليه. الله يعاونكم.